بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي وأخواتي. أقدم إليكم اليوم تفسير جديد، وهو تفسير رؤية العضو الذكري في المنام. رؤية العضو الذكري في المنام يدل على الهيبة والوقار والمركز المرموق للرائي، سواء كان رجل أو امرأة. رؤية العضو الذكري في المنام يدل على طول العمر وعلى الجاه والشهرة. ورؤية العضو الذكري الضعيف وغير قادر على الانتصاب في المنام يدل على المحن وشدة البلاءات التي تمر بالرائي، والانتصاب عكس ذلك ويدل على تخطي المحن والصعاب وعلى بلوغ أعلى المراكز الاجتماعية أو العلمية. إذا رأت الفتاة العزباء عضو ذكري مقطوع في المنام، هذا بيدل على معاناتها وتحملها لكثير من المحن والصعاب وعلى الضغوط النفسية. إذا رأت الفتاة العزباء عضو ذكري يدل على بلوغها أعلى المناصب، أو قد يدل على تفكيرها في الزواج أو اقتراب خطوبتها لشخص صاحب جاه وثراء، وهذا في حالة انتصاب العضو الذكري. رؤية العضو الذكري للزوج في المنام للمرأة المتزوجة يدل على الترابط والقوي بينهما وعلى علاقة الود والحب بينهما. إذا رأت المرأة المتزوجة العضو الذكري لزوجها كبير جدا يدل على سفر زوجها، وإذا رأت أنها تمسك بالعضو الذكري لزوجها يدل على ضياع النعمة أو شيء مهم في حياتها. إذا رأت المرأة المتزوجة عضو ذكري مجروح في المنام يدل على شدة الكرب والمحن لها أو لزوجها. رؤية العضو الذكري في المنام للحامل يدل على ولادة ولد، وإذا كان العضو الذكري طويل يدل على شهرة الولد وبلوغه أعلى المناصب. إذا رأت المرأة الحامل العضو الذكري لزوجها منتصب يدل على الاستقرار المادي وعلى الجاه والمركز المرموق لزوجها بإذن الله. بالنسبة للمرأة المطلقة أو الأرملة يدل على ترقيتها في الوظيفة أو حصولها على وظيفة أعلى بمرتب مجزي. وإذا رأت لشخص مجهول يدل على زواجها مرة أخرى. رؤية عضو ذكري للمرأة في المنام يدل على بلوغها مركز مرموق إذا كانت فتاة، وللمرأة المتزوجة يدل على شهرتها بالعلم والحكمة وعلى المكانة الاجتماعية المتميزة بين الناس. رؤية عضو ذكري للفتاة العزباء يدل على النجاح والتوفيق في حياتها الدراسية أو العملية، وزواجها من رجل ثري له مكانة اجتماعية وجاه وشهرة. رؤية العضو الذكري للفتاة العزباء في المنام يدل على التغيرات الجذرية في حياتها وعلى بلوغها منصب متميز. ورؤية العضو الذكري لشخص معروف للفتاة العزباء يدل على اقتراب زواجها من هذا الشخص أو من شخص آخر. رؤية المرأة أن لها ذكر رجل في المنام، ماذا يعني؟ تدل رؤية تحول فرج المرأة إلى ذكر في المنام على امرأة سيئة الخلق، كما تدل على تسلط وبشاعة لسانها. أما رؤية ذكر الرجل في المنام تدل على الشرف والجاه والعز والمركز المرموق. ومن رأى في منامه أنه يمتص من فرج امرأة فتدل الرؤية على الفرج ولكن بسيط. من رأى في المنام أنه يقطع قصية رجل فتدل الرؤية هذه على الهزيمة نحو الأعداء. تدل رؤية العضو الذكري في المنام على حسن علاقة الزوجة بزوجها، وأيضا على العلاقة الاجتماعية بصفة عامة، كما تدل أيضا على الزواج. لو رأى الرجل في المنام أن له عضوين ذكريين فتشير ذلك إلى إنجاب ولدين،
ولو رأى الرجل في المنام أن ذكره تحول إلى فرج امرأة فتدل الرؤية على ضعف قوة الرجل والذل والهوان. رؤية الرجل في المنام أن فرج امرأته قد يتحول للعضو الذكري، فتفسير الرؤية على إنجاب ولد يفرح أهل بيته ويكون ذو مكانة مرموقة في المجتمع. إذا رأت الفتاة العزباء في المنام أن لها عضو ذكري فقد تدل على تحمل الفتاة المسؤولية الكبيرة وتخطي الصعاب، وتدل أيضا على قرب موعد. تدل رؤية العضو الذكري في المنام للفتاة العزباء على قرب موعد زواجها. لو رأت المرأة المتزوجة في المنام أن لديها عضو ذكري مثل عضو الرجل تماما فيدل الرؤية على تقلد زوجها ومنحه منصب قيادي كبير وشهرة واسعة بين الناس. رؤية المرأة المتزوجة في المنام أنه يوجد جرح في يديها وسوف يقبل على الالتهام فتدل الرؤية على تغير الحياة المعيشية نحو الأفضل ونهاية الخلافات الزوجية. رؤية المرأة المتزوجة بأنها تقطع العضو الذكري لزوجها فتشير الرؤية إلى عدم الإنجاب أو الفصل من الوظيفة أو صعوبة الموقف. لو رأت المرأة الحامل في المنام إن لديها عضو ذكري فتدل الرؤية على ولادتها بمولود ذكر له شأن كبير. إذا رأت المرأة المطلقة والأرملة أن ظهر لها عضو ذكري تماما مثل الرجل تدل الرؤية على تفوقها ونجاحها في المجال العملي وسوف تفوز بمناصب ومراكز عليا بإذن الله تعالى. رؤية المرأة المطلقة والأرملة أنها تلمس عضو ذكري لشخص غير معروف في المنام تفسر الرؤية بقرب موعد زواجها أو ربما عودتها لطليقها مرة أخرى بالنسبة للمرأة المطلقة. تدل رؤية مسك ذكر الرجل في المنام على تحول الأحوال المعيشية والمادية للأفضل وسعة الرزق والبركة. وتدل رؤية تقبيل العضو الذكري في المنام على الذرية الصالحة. أحبابي وأخواتي، كل من يرغب في تفسير حلمه يكتبه في الكومنتات، سوف أقوم بتفسيره بإذن الله تعالى في الحال. لمتابعتي الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك في القناة، فعل زر الجرس، اختار الكل والضغط على زر اللايك. أرجو كتابة رقم اللايك مع حلمك في الكومنتات مع ذكر الحالة الاجتماعية للمرأة المتزوجة أم لا، وكذلك للرجل. أحبابي دمتم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.